اتفرجت على الحلقة الستة والسابعة من مسلسل لاست وس، فتعالوا نتكلم عنهم وأرجعهم وأقول لكم رأيي فيهم. وبنكلم كلامنا عن مسلسل لاست وس في الحلقة الستة والسابعة. والمرة دي مش هعمل لهم تحليل، هعمل لهم مراجعة بسبب إن أنا ما عنديش وقت قوي إن أنا أتكلم عنهم بشكل تحليلي، فهتكلم عنهم كمراجعة عادي وأقول لكم رأيي في الحلقتين مع بعض. المسلسل ده بيعمل حاجات كويسة جدا جدا، وبعد كده يعمل حاجات مستفزة جدا جدا، حاجات مش أفضل حاجة. فهو عبارة عن موجات كده من الحلو والوحش، الحلو والوحش، والحلو الصراحة بيبقى حلو قوي، والوحش بيبقى وحش. فهتكلم عن رأيي في حلقتين، كل واحدة على حدة كده في الفيديو ده. وهيكون في حرق للحلقتين، مش هيكون حرق مكثف قوي، بس هحرق شوية حاجات بسيطة كده عشان اعرف اتكلم عن الموضوع. فلو ما شفتوش اي حاجة عن الحلقتين دول ومش عايزين تعرفوا اي حاجة، ما انصحش انكم تكملوا الفيديو، اتفرجوا عليهم من الاول وبعد كده تعالوا اتفرجوا على مراجعتي اليوم. وبس ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، وتكتبوا لي انتوا كمان رأيكم في المسلسل عامة والموسم لحد دلوقتي. فاضل خلاص حلقتين في الموسم ده، وكده المسلسل او الموسم يكون خلص. تعالوا نشوف رأينا لحد دلوقتي في المسلسل عامل ازاي، ويلا نبتدي. الحلقة الستة والسابعة كل واحدة كانت عبارة عن دراسة لشخصية جول وإلي. ما كانش فيهم مشاهد قوية جدا بالنسبة للإنفكتد أو الزومبيز، ما كانش فيهم أكشن بشكل كبير، لا كلهم كانوا حلقتين كده اللي هو كأن احنا ناخد بريك ونتنفس كده. بس كمان بندرس شخصية جول بشكل عميق جدا، انه ان احنا كنا محتاجين بقى نعرف جول فعلا ايه اللي كان بيمر بيه. شفنا من اول حلقة لحد الحلقة دي موت بنته، موت تس، هروبه، المعارك اللي عملها مع الانفكتد، الحاجات دي كلها مأثرة عليه ازاي، وموت بنته اصلا بعد كل الوقت ده عامل معاه ايه بالظبط. فالحاجات دي كلها بنستكشفها في الحلقة دي، وبنشوف كمان علاقته مع اخوه اللي كان ظهر في الحلقة الاولى. لما رجعوا تاني وقابلوا بعض مرة تانية، علاقتهم كانت عاملة ازاي. كل الحاجات اللي من ماضي جول، كل الحاجات دي كانت عامله ازاي. فدي افضل حاجه عجبتني في الحلقه دي، لان احنا كنا محتاجين ندرس شخصيه جول عامه وكل الاحاسيس دي. والحلقه دي اعتقد من نقاط القوه اللي فيها الاداءات التمثيليه اللي كانت موجوده. معانا بيدرو باسكال وبيلا رمزي الاثنين، اداء التمثيلي بتاعهم كان رائع في الحلقه دي. لان الاثنين بنبتدي نشوف علاقتهم ببعض كمان عامله ازاي، ان هما الاثنين اتعلقوا ببعض بقالهم فتره ما بيتعاملوش غير مع بعض. حتى في الحلقة دي عملوا تايم جامب ل3 شهور، فالوقت اللي عدى وهما فيه مع بعض طويل. فبنشوف الموضوع ده عامل ازاي، والأداء التمثيلي المحطوط في الموضوع حلو جدا. والحلقة دي بتجيب كل الحاجات البيرسونال أو الشخصية لجول، أخوه، بنته، الحاجات دي كلها بنبتدي نتكلم عنها. بنشوف ان هو طبعا الطريق ده كله قطع عشان يوصل لأخوه، بعد كده يوصل للفاير فلايز اللي هيوصل لهم اللي بعد كده. فده كان جول عندنا من الحلقة الأولى، هو كان بيدور على أخوه، عايز يرجع يكونكت مع أخوه تاني، يعرف ايه اللي حصل لأخوه. ما بقاله فترة ما كانش بيكلمه. فهو علاقته بأخوه كان من الحاجات اللي دايما كانت بتأثر في شخصيته. وهنا لما بشوف الريونيون بتاعهم كانت حاجة حلوة جدا. وبنشوف أخوه على النقيض الآخر اللي كان عامل مجتمع هو ومراته لوحدهم في منطقة كده في الجليد بعيد عن الانفكتد، وبقينا الناس دول عاملين يعني كل حاجة، مدارس وبيوت والحاجات دي كلها. فده كان شيء حلو برضو ان الواحد يشوفه. الحلقة دي بتبين لك برضو ان في حاجات فيها الحياة ممكن تستمر لو الناس بتقدر انها تتعاون مع بعضها، كل واحد يأدي بدور معين. ورأيت إلي أصلا هي بتتعامل مع الحاجات دي كلها اللي ما كانتش بتتعامل معاها قبل كده. الحياة العادية اللي فيها كل الحاجات اللي كانت ترفيهية وطبيعية من قبل الفترة دي بتتعامل معاها، كان شيء برضو ممتع في الحلقة دي. بنبتدي نعرف ان قد ايه حياة إلي كانت صعبة. لما بتعمل محادثة كده مع جول بيتكلموا فيها عن ان الناس كلهم اللي كانت بتحبهم اهلها، اصدقائها، الناس كلهم يا اما ماتوا يا اما بقوا انفكتد. فالجزئية دي برضو كانت محزنة جدا. والحلقة دي كلها الصراحة كانت حلوة بالنسبة لي. يعني من احسن حلقات المسلسل. والتطور اللي حصل عليه جول في الاخر، وعامة ان هو المكان بتاعها، وهيحاول ان هو يموف اون من الماضي والحاجات دي كلها. فانا بالنسبة لي الحلقة دي كانت حلوة بانها بتتعامل مع الحاجات دي كلها. والحلقة السادسة دي تنتهي على كليف هانجر وحش جدا، وهو ان جول بيطعن بالسكينة وبنفتكر ان هو هيموت، وده بيودينا الحلقة اللي بعدها وبنعرف اوريجين كده عن إلي. هي بقى الحلقة دي فيها برضو مشكلة زي الحلقة التالتة.
مش بس في الاجندات اللي انا برضو اتكلمت قبل كده ان الحلقة دي كانت مستفزة والاجندات ملهاش لازمة، بس فكرة ان هما بيدوا الحاجات اكبر من حجمها. هتكلم عن الموضوع ده بالتفاصيل. عامة كان فيها مشاهد محزنة جدا، وبيلا رمزي بتعمل اداء حلو جدا كإلي. عامة شخصية إلي، وبنشوف كل المصاعب اللي مرت بيها، الموضوع كان صعب جدا، والشخصية دي آه، من الشخصيات اللي التروما ملياهم عامة. حتى في نهاية الحلقة بنشوف مشهد كده وهي بتعالج جول، وعشان يكمل معاها الرحلة. بيكون مشهد محزن جدا. فعامة في مشاهد محزنة كتيرة مع إلي في الحلقات كلها. الحلقة دي المشكلة فيها كلها إن هي بتدي حاجة أكبر من حجمها. يعني أنا متفاهم فكرة الفلاش باكس والأوريجين ستوريز والحاجات دي، وان المسلسل كله مبني على ان هو بيحكي قصة اللعبة. في اللعبة بيتقدم فيها شخصيات، والشخصيات دي بتروح وتيجي، فما فيش شخصيات كتير اساسية غير الاتنين بس اللي احنا ماشيين معاهم. فانا متفاهم فكرة الباك ستوريز، بس فكرة ان احنا نعمل حلقات ديديكيتد بس للباك ستوري دي حاجة صعبة. يعني انا اتكلمت عن الحلقة الخامسة واللي قدمت شخصيتين جداد وهما كانوا سام وهنري. قدمتهم، اديت لهم فلاش باك بسيطة، بس بعد كده كملوا الرحلة بتاعتهم مع جول وإلي. كملنا بقى الاحداث، لكن ان احنا نعمل حلقة كاملة عن الفلاش باك بتاعت الشخصية دي اللي هي ماشي مؤثرة على شخصيتنا الاساسية، لكن لو قصينا شوية حاجات، شلنا شوية حاجات، مش هتأثر بشكل كبير. فبالتالي برضو بيركزوا على حاجات ملهاش لازمة. بيركزوا على أجزاء مش مهمة بالنسبة لي، مش هتفيدني بأي حاجة، هي بس بتضيع وقت، وأنا شايفة دي حاجة مش كويسة. الأولى اديتنا طبعا الفلاش باك اللي الفيروس عامة ان هو بيبريك اوت، ودي أهم من كل الحاجات دي. بس برضو ما قعدتش الحلقة كلها. يعني انتوا متخيلين الحاجة الأهم في المسلسل ان الفيروس هو بيندلع لأول مرة؟ ما قعدتش الحلقة كلها، لكن الحاجات الجانبية دي قعدت الحلقة كلها. فهنا في غلطة، ان المسلسل بيدي حاجات اكبر من حجمها. المفروض يعني خلاص فاضل حلقتين بقى نشوف الكلايماكس او النهاية او الجزئية الاخيرة من الموسم ده، والحاجات هتنتهي على ايه بالظبط. بس الحلقة السابعة دي زي ما قلت فيها اداء تمثيلي حلو، وفيها سينماتوجرافي برضه مش بطالة. وفي ربط بالاحداث. يعني احنا لما جينا الحلقة الاولى شفنا شخصية إلي وهي بتكون خارجة من التجربة دي اللي فيها رايلي، بتكون ماتت وهي قاعدة مع الفايرفلايز. ففيها ربط حلو الاحداث شوية، ان احنا بنرجع كده بالزمن نشوف الحتة دي اللي وصلنا ليها في اول حلقة. فده كان برضو حسنة من حسنات الحلقة دي. بس وكده بقى اتكلمت عن الحلقة السادسة والسابعة من مسلسل ذا لاست اوف اس الموسم الأول. اكتبوا لي رأيكم في الحلقتين دول، هل عجبوكم أو ما عجبكمش؟ أنا شايف إن المسلسل بيبقى عنده ستريك من الحاجات الحلوة. كان عندنا 3 حلقات حلوين ورا بعض، الرابعة والخامسة والسادسة. ما كان نيجي للسابعة مش أفضل حاجة. فأتمنى إن الحلقتين الأخرين يكونوا بيركزوا على المهم، يكونوا حلوين، يكونوا بنفس الكواليتي اللي احنا ماشيين بيها لحد دلوقتي. لان لحد دلوقتي بغض النظر عن الحاجات اللي حصلت اللي ملهاش لازمه، انا يعني المسلسل شايف ان في امل يبقى حاجه كويسه جدا في النهايه. بس لازم يركزوا على المهم. وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. وسلام.